بعد تألق سجله خلال المواسم الماضية، اعتلى خلالها عبد الرزاق حمد الله المراتب حتى أضحى هدافا مميزا يصول ويجول في الملاعب الوطنية. تألق اللاعب ونجاعة أدائه رفعته عاليا وفتحت له أبواب الاحتراف. عرض من الديار الأوروبية توصل به عبد الرزاق حمد الله، وتحديدا من البطولة النرويجية. حاليا كاين فرقه من فريق نرويجي، اولسن نرويجي، يعني هذا الفريق الدرجه الاولى ديال الدوري النرويجي، يعني عنده اتصالات قويه مع الفريق ديال اولمبيك اسفي. يعني بقى واحد لمسات اخيره على العرض باش ان شاء الله نوافق انا والفريق ديالي باش نلتحق ان شاء الله بهذا الفريق. فالنادي كان قرر على عدم تسريح اللاعب حتى نهايه البطوله، ولكن لاحظنا بان اللاعب عنده رغبه باش يحترف في الديار الاوروبيه، فحاولنا نرجعوا للمنخرطين والمكتب ناخذوا الراي ديالهم، فالجميع لبى له الرغبه. غادي نبقى مع فريق اولمبيك اسفي حتى 25 مارس، عادش غادي ننتقل لهذاك الفريق ان شاء الله. مرحلة الاحتراف ستكون بالنسبة لحمد الله فرصة لتحقيق حلم كبير ومناسبة لصقل المواهب وتطوير المهارات. مكانة عبد الرزاق حمد الله بصفوف أولمبيك أسفي كبيرة، ومغادرته للفريق ستترك فراغا في التركيبة البشرية، سيما على مستوى خط الهجوم. كل الأصدقاء ديالو هما فرحانين له بأنه غيحترف في نادي بأوروبا، لأن كنظن بأن هذه السنين الأخيرة كيف طلعت له معايا على أن من القلائل المغاربة اللي صبحوا كيحترفوا باوروبا، ما بقيناش كنقدروا نحترفوا. على العكس ولينا كان اللي كيلعبوا في اوروبا ولاو كيرجعوا لارض الوطن. حمد الله بلا شك فهو لاعب متميز، بصفتي كصديق لي نتمنى له الى الخير. ان شاء الله الى كتاب وكملت الامور 100% ولجا على محترف، هذه امنيه ديال جميع اللاعبين لانهم غيكونوا سعداء، لان حمد الله لاعب متميز وكشخص فهو يستحق يكون في فريق محترف. هو مهاجم قل نظيره في الدوري الاحترافي المغربي هذه الأيام. عبد الرزاق حمد الله ساهم بشكل كبير في الدفع بفريقه أولمبيك أسفي نحو المراتب المتقدمة، فاستحق حمل قميص المنتخب الوطني المغربي. دخل عرين الأسود من زاوية اللاعبين المحليين، وبعد الاحتراف سينضم للأسود من بوابة اللاعبين المحترفين في الخارج. وارتباطا بنفس الموضوع، نشر الموقع الرسمي للفريق النرويجي خبر انتقال اللاعب حمد الله إلى حدود سنة 2016، وكشف الموقع ذاته أن حمد الله سيلتحق بالفريق في 25 من مارس المقبل. كما عبر حمد الله في تصريح للموقع عن سعادته بهذا الانتقال، وأبدى رغبته في أن يكون أفضل لاعب أجنبي بالفريق النرويجي.